طيب اجابه سؤال اعمل ايه علشان ما ملش من دراسه الانجليش بتتلخص في السبب اللي عايزه حضرتك تدرسي الانجليش علشانه. يعني لو فجاه قررت كده انا لازم ادرس انجليش علشان الانجليش مهم وخلاص، فده مش سبب كافي قوي، لان يعني كل الناس عارفه ان اي لغه في الدنيا هي مهمه في الاول وفي الاخر. ولكن ايه السبب اللي يخليكي تبقي عايزه فعلا تدرسي انجليش؟ هل في منحه قدامك، مثلا منحه دراسيه محتاجه ان الانجليش بتاعك يكون كويس؟ هل في شغل عايزه تقدمي عليه؟ هل مثلا الكارير بتاعك محتاج انك تكوني في الانجليش حاجه قويه جدا علشان تبداي تعلي ومستواك يتحسن فيه؟ فايه السبب اللي يخليك عايزه تتعلمي انجليش؟ فاول حاجه لازم توجدي لنفسك سبب، وسبب قوي، وتفكري بيه دايما نفسك، بحيث ان السبب ده يكون حافز ان فعلا انا لازم اتعلم انجليش. تاني حاجه من وجهه نظري هي انك تعرفي ايه احسن طريقه بتوصل لك بيها المعلومه وتبقى فعلا عايزه تتعلمي بيها. يعني مثلا في حد ممكن ما يتقبلش ان هو يروح كورس، ما اعرفش ان انا اقعد في كورس كده وسط ناس وما بفهمش الموضوع بيبقى ممل بالنسبه لي. حد تاني ممكن الموضوع يبقى مختلف، لا انا احب اقعد في البيت اتفرج على فيديوز احاول اطبق مع نفسي، فده ممكن يبقى طريقه كويسه مع بعض الناس التانيه. فلازم تشوفي ايه الطريقه المناسبه ليكي اللي هتنفع معاكي بشخصك، ولازم تعرفي ايه السبب اللي علشانه تقدري فعلا تتعلمي انجليش، وبالتالي هتبقى عندك الحافز انك تتعلمي ومش هتملي خالص من الموضوع.